السلام عليكم. اليوم غادي نديرو فيديو جديد على لي فاكتور وغادي يكون في نتاع الاس 2. فالفاكتور شي دوكيمون كي اتيست دو لاشا او لا فونت دو بيان او سيرفيس. هي واحد دوكيمون اللي كيكون بحال ملي كتشري ولا كتبيع. الا كنت كتبيع كتصيفطها للكليون ديالك، كيكون فيها لي زانفورماسيون على داكشي اللي شراه من عندك، على السميه ديالو السميه ديالك والاخر المونطون. وإلا كان هو انت كليون، يعني واحد كيصيفطها لك، الفورنيسور هو اللي كيصيفطها لك. الوغ شنو هما لي زيليمون تاع اللي كيكونوا في لي فاكتور؟ نوم دو فورنيسور، يعني اما انت تكون فورنيسور ولا يكون فورنيسور. نوم دي كليون، السميه ديال الكليون. النيميرو دو لا فاكتور، النيميرو ديال ديك لا فاكتور ولا دات وهادي. والمونطون اليمون اشوتي، يعني دوك لي زيليمون اللي شريت، واش شريت مارشونديز ولا شريت شي برودوي فيني ولا شي حاجه ولا، وكيكونوا لي مونطو ديالهم ولي ريديكسيون وكلشي. فهادو الشيء اللي كيكون المونطون بريت، هي المونطون ديال داكشي اللي شريت. بحال شريت مارشونديز، مثلا شريت 20,000 ولا نتاع مارشونديز، غادي يكون هو المونطون بريت دو مارشونديز او برودوي اشوتي. كاين غابي ريميز ريستورن. هاد الغابي ريميز ريستورن هما واحد لي ريديكسيون كوميرسيال اكوردي او كليون. هما واحد الاخر، نتايا بحال مثلو نديروك بلي نتا كليون. ملي كتشري الفورنيسور ديالك كيدير لك واحد التخفيضات. كاين هادو ثلاثه. الغابي هو فاش كيكون في السلعه كاين شي ديفو، مثلا كيكون شي ديفو في ديك المارشونديز، كيقول لك اودي كاردي ديك المارشونديز وغادي نزيد لك واحد، نعطيك واحد التخفيض عليها. فالغوميز هي فاش مثلو كتشري عليه واحد الكونتيتي كبيره. والغيستورن هي فاش كيغياليزي معاك واحد الشيفر دافير، بحال مثلو في هذا العام دار معاك واحد الشيفر دافير كبير، شريت عليه بزاف. الوغ في هذيك باش يفيديليزيك، يعني باش تولي انت ديما كتشري عليه وهذه وكتبقى اونغاجي معاه، كيعطيك داك التخفيض اللي كيقولوا له غيستورن. كاين فهادو كيسميوهم ريديكسيون كوميرسيال. كاين هادي اسكونت اللي هو ريديكسيون فينانسيير اكوردي او كليون. هاد الريديكسيون فينانسيير يعني فوقاش كتكون بزاف، مثلو انت شريت عليه وقلت له ودي بحال مثلو هو خصو الفلوس ضروري بحال مثلو، وعطيته واحد الاخر افونسيت له بحال مثلو خلصته قبل الوقت ولا الاخر، ولا تفاهمتوا على واحد لاطات قلت له انت نخلصك قبل مع هاد لاطات وتعطيني واحد ريديكسيون. هذه هي باش كيعطيك واحد التخفيض مالي، ريديكسيون فينانسيير اكوردي او كليون. ممكن في لي فاكتور غادي نشوفو كنديروا لها. تي في هي تاكس سيغ لا فالور اجوتي كالكولي سيغ لو نيت كوميرسيال او فينانسيير. يعني هاد تي في ملي كتشري اي مارشونديز ولا راه كيكون عليها واحد لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي. كاين ترونسبور، مونطون دو ترونسبور، فاش كتشري شي مارشونديز داك الترونسبور اللي باش تجيب ديك المارشونديز ولا تجيب دوك لي برودوي فيني ولا. كاين تي في سيغ ترونسبور، تي في سيغ ترونسبور كتكون على هاد الترونسبور، فديك تي في هذيك لا تاكس على داك الترونسبور. تاكس لا فالور اجوتي ابليكي سيغ ترونسبور. كاين تاع 14%، كاين 20%. غادي نشوف في لي زيكزيرس فوقاش كتابليكي هادي فوقاش كتابليكي هادي. كاين لومبالاج بحال مثلو كوكا ولا يعني دوك اللي كيبيعوا المناضه والاخر، باش كيجيب لك في الصنادق. الوغ دوك لومبالاج هذاك هو لومبالاج، ولا مثلو اي حاجه كتشريها قرعه نتاع الاخر، واخا تكون كاين شي امبالاج اللي كتردولو وكاين اللي ما كتردولوش. بحال مثلو كي كتشري واحد الكاطو راه هذاك صافي الامبالاج كيجيك في داك الكاغط صافي، من بعد كتكمل به كترميه. كاين نتا بي لو مونطو كو لو كليون دوا بي. المهم غادي نشوفوها هي واحد ليكزامبل وغادي نخدموا عليه. اكزامبل اشا دو مارشونديز 20,000 درهم غابي، هي كي قلنا واحد الريديكسيون كوميرسيال. remise 10%, escompte 2%, TVA 20%. Dresser la facture et passer les enregistrements comptables. فغادي نشوفو غادي نمثلو هنايا. هاهي باش غادي نبداو المونطون بريت. المونطون بريت قلنا هي داكشي اللي باش كتشري المارشونديز، هي 20,000 درهم نتاع الاخر نتاع المارشونديز. الغابي فهادو يقدروا يعطيوهم لك ماشي مرتبين، وانت ديما خصك هكا الاخر. الغابي هو اللي كيجي الاول، موراه كيجي الغيستورن، موراه كيجي الغوميز، موراه كيجي الغيستورن. غابي غوميز غيستورن هكا كيمشيو. كدير ديك الاخر كتحسب 3% تاع ديك الريديكسيون. فقلنا ريديكسيون يعني تخفيض، يعني غادي تشوف داك المونطون بغيت تضربه في 3%. داك المونطون اللي غادي يخرج لك هي يخرج لك 600، غدير 20,000 موان 600 حيت راه تخفيض، هذاك نقص لك من الثمن. هاي شحال تخرج لك 19,400. ملي كدير هذا مونطون بغيت موان ديك الغابي مور لي دوك لي ريديكسيون كوميرسيال كيخرج لك النيت كوميرسيال. هيا هنايا راه عندنا النيت كوميرسيال. من بعد داك النيت كوميرسيال كتحسب به، كتبقى تحسب به. عاوتاني عندنا غوميز 10%، هذا اللي خرج لك النيت كوميرسيال كضربو في 10%، هو كيخرج لك 1940. كديرها 19,400 موان 1940 باش كتعطيك النيت كوميرسيال الزاوجه هذه. هيا عطاتك. نمثلو لو كان عندنا شي ريديكسيون اخر، غوميز اخر ولا غيستورن اخر ولا الاخر، غادي دير نفس الحاجه. عاوتاني هاد النيت كوميرسيال التالي ضربها في هذاك باش يخرج لك. دابا رانا خرجنا النيت كوميرسيال التالي. شنو عندنا دابا؟ ليسكونت. ها ليسكونت عندنا 2%.
غادي دير هذا فوا 2% غادي يخرج لك هذا المونطون. كيف قلنا ليسكونط واحد الريدكسيون فينونسيير يعني ماشي كوميرسيال، يعني ملي غادي يجي دابا ما غاديش يجي النت كوميرسيال، غادي يجي النت فينونسيير. هو هذا، هيا درنا هذه وانا هذه باش عطاتنا 17110.8 صافي. هذا خرج لنا نت كوميرسيال، ما عندنا حتى شي ريدكسيون اخر، وما عندنا لا ترونسبور، ما عندنا لا والو. الوغ هذا النت فينونسيير غادي نخرجوا عليه نديروا التيفيا. غادي التيفيا نابليكيو 20%. 20% قلنا واحد لا تاكس. التيفيا كتزاد، غادي تضرب هذه في 20% باش كيعطيك 3422.16. قلنا التيفيا كتزاد يعني هي واحد لا شارج اللي كتزاد، كدير هذه بليس. هنا كنا كنديروا موان بحال نت كوميرسيال موان، هذه كتعطيك هذه. دابا مع التيفيا كتزاد غادي نديروا نزيدوها باش كتعطيك النيت ابي. دابا هذه هي اللي خصو يخلصوا لك الكليون. انت كيغادي تصيفط له الاخر في الفلوس، كيغادي يصيفط لك الفلوس، غادي يصيفط لك هذا المونطون. هذه هي نيت ابي. دابا غادي ندوزو ليكريتور كونطابل. فغادي نشوفوا لو كان تاع انك انت كليون في هذه الحاله، غادي نشوفوا نتاع الفورني انك انت فورنيسور. في هذه الحاله انت كليون يعني انت اللي غادي تشري. اشا دو مارشانديز غادي تجي في الدي بي. شنو غادي دير فيها؟ النت كوميرسيال هو هاد التالي نتاع النت كوميرسيال. هما عندنا الاول وعندنا الزوج، غادي ناخذوا هاد التالي. لو كان عندنا شي نت كوميرسيال اخر غادي ناخذوه، ماشي نت فينونسيال، نت كوميرسيال هو اللي كنديرو في لاشا دو مارشانديز. كندخلوا بالمونطو ديالو. ليطا تيفيا ريكوبيرابل هي هاد تيفيا 3422.16 هي اللي راه عندنا هنايا. من بعد كنمشيو للكريدي، ما عندنا ما نزيدو في الدي بي، غادي نشوفوا الكريدي. الكريدي شنو كيدخل الاول؟ ليسكونط اوبتوني. ليسكونط ها هو هاد ليسكونط اللي حسبناه. كيف شفتوا هاد لي ريدكسيون كوميرسيال ما كيدخلوش، ما دخلوش في هاد الحاله، ولكن الريدكسيون فينونسيير كتدخل، ليسكونط كيدخل. هادو دابا رانا كنخدموا الفاكتور دوا. هادي فاكتور دوا هي الفاكتور الاولى اللي كيصيفطها لك فاش كتشري المره الاولى. ما كيدخلوش هاد لي ريدكسيون في كوميرسيال، بصح هاد الفينونسيير كيدخل. اوكي ها هي ريدكسيون فينونسيير بالمونطو ديالو. ليسكونط اوبتوني يعني نتايا خديتو، نتايا اوبتوني. ومن بعد كدير تحتها الفورنيسور. الفورنيسور كديرو بالنيت ابي. هاد النيت ابي اللي راك دايرو هنايا هو اللي كدير في الفورنيسور، هو اللي كيكون يسالك الاخر. هادي ريدكسيون عطاها لك، يعني هادي واخا تشوفها في الاخر في الكريدي كانها برودوي بالنسبه لك. هي فورنيسور راها اسكونت اوبتوني، انت غادي تاخذها صافي. وهنا في ليبيلي كدير الفاكتور نيميرو. داك النيميرو ديال لي فاكتور اللي صيفطها لك الاخر كيكون فيها نيميرو د فاكتور، كديرها تما غير باش كتبقى كريفيرونس وصافي. غادي نشوفوا دابا الحاله نتاع انك انت فورنيسور. فهذه هي الحاله ديال انك انت فورنيسور. فهنايا في الاخر كدير لا دات. من بعد في الدي بي شنو كيكون الكليون، حيت نتايا غادي نبديو بالكريدي عاد نمشيو للدي بي. انت بالنسبه لك فورنيسور يعني انت اللي بعت. هي كتكون فونت دو مارشانديز بالمونطون تاع النت كوميرسيال التالي، داك اللي كيف قلنا في الاخرى كيكون اشا دو مارشانديز بالنت كوميرسيال التالي، وفي الفونت دو مارشانديز كذلك. ايتا تيفيا ريكوبيرا فاكتوري، هذيك ريكوبيرابل فاش كتكون كليون، ودابا فاكتوري يعني حقاش انت غادي تخلصها. هيا هذه كدير بالمونطو ديالها. هنايا كتجي دير كليون كديرو بالنيت ابي اللي عندنا في النيت ابي، هذا هو المونطو. وكدير تحتو ليسكونط اوبتوني، ديك الريدكسيون فينونسيير كدير ريدكسيون فينونسيير كدير فيها اسكونط اكوردي، يعني انت اكوردي انت عطيتها للكليون صافي. كديرها وكديرها بالمونطو ديالها. فإلا حسبت هاد لي مونطون وهاد لي مونطون غادي تخرج لك ليغاليتي بينا. فهادشي اللي كاين في هاد الفيديو. اليوم شفنا غير واحد الكا سامبل اللي بدينا بها. غادي نحاولوا المره الجايه نزيدوا الفاكتور افوار. اليوم درنا غير الفاكتور دو، غادي نشوفوا الفاكتور افوار ونشوفوا دي زيكزامبل اخرين اللي فيهم لومبالاج فيهم ترونسبور باش نفوتوا عاوتاني لانفونتير ان شاء الله.